البنات، غبر عليكم من البارح، ما بنت ما حتى شي حاجة من هذوك les stories اللي كنت حطيت، ولكن راني مسحتهم. علاش؟ لحقاش انا اصلا ما كنتش ناوية نقولهم. وشحال بحال دابا كنت جالسة نقول ندير معاهم story ونهضر معاهم، بغا نوريهم شي حاجة وداكشي كامل. دابا هاد الهضرة هادي باش نقول لكم مسحت ستوريات وداكشي، ما كنتش كاع ناوية نقولها. شحال من مرة طلعت ندير story وداكشي اللي حسيت بيه تنبدا نقولو، ولكن البارح ما عرفتش شنو طرا ليا. كنت راجعه في الطريق، جيت نهضر معاكم شوية، لقيت راسي تنقول لكم شي حوايج عمري ما قدرت نقولهم في السوشيال ميديا. شحال مني في 4 سنين ولا 5 سنين في السوشيال ميديا، ما عمري ما قدرت نقولهم. بزاف البنات صيفطوا لي messages، les messages، les messages، les messages، les messages، وكلشي يقول لي دوجا نبغيك، دوجا هذا، دوجا هذا. كان les messages واعرين بزاف، كلشي ما عرفتش، بحال هضرت مع واحد من قلبي، عاودت لكم شي حاجة ديالي ديال شحال هادي. صافي، ما فلش ودرت لي story، يلاه طلعت انا ندير طق طق، تنمسح تنمسح تنمسح. المهم هادشي اللي صافي، هادشي اللي كاين. مسحت les stories البارح كاملين، وانا نقول صافي اليوم في الصباح ما ندير لا story لا شي حاجه. ما عرفتش علاش. المهم انا قلت شي حاجة اللي كانت بصح طرات ليا بصح، شي حاجة اللي كانت بحال سبابي بزاف ديال الحوايج، وما عمري ما كنت عاودتها، وداكشي حتى الناس اللي قرابين ليا ما عمري ما عاودتها اليوم. هي ماشي شي حاجة اللي خايبة ولا شي حاجه، ولكن هي كانت سبب باش بدلت حياتي كامله، فهمتوني؟ بحال داك المشكل وداك الشيء كامل بحال هو اللي بدل لي حياتي. وقلت لهم شنو طرا ليا وشنو طرا ليا وهذا، ونصحت البنات وقلت لهم عندكم ديروا هادي وديروا هادي، وهضرت بزاف. صافي، في الليل بالي داكشي بحال بدا تيتبارطاجا بزاف، بدا داكشي تيطلع بزاف بزاف، وانا صافي ما عجبنيش بحال نمسح، الناس يقلبوا على داكشي يطلع لهم، وانا بان لي داكشي يطلع له تبقى نمسح نمسح نمسح. انا عرفت انسانه غير طبيعيه، غير ماشي هي هذيك. المهم هادشي اللي كاين. شكرا بزاف على ميساجاتكم. شوفوا، ما بقاش بيناتنا شكرا وداكشي كامل ياكم. المهم البارح البنات اللي كانوا تيشوفوا في story عرفوني كنت غادي نوريهم واحد الحاجه، ومع حيدت داكشي كامل صافي ما بقيت درت حتى شي حاجه، ما بقيت وريت حتى شي حاجه. اليوم عاوتاني غبرت، بقيت وريت حتى شي حاجه، حتى بنت لكم بالدجاج. المهم بنت بواحد الحاجة اللي زوينه، كلشي كتصيفط لي الدجاج، وهكا الميساجات، هكا الميساجات. المهم شوفوا، من ورا الدجاج جاوني عروض الزواج. واحدة قالت لي زوجك ولدي، واحد قال لي اختي تزوجي بيا. المهم بزاف، ولكن انا ما بغيتش نتزوج شي واحد باغي علاقة بالطياب. لا، انا بغيت شي واحد يجي يديني بالطياب. انا بغيت شي واحد صافي، بغيت شي واحد، بغيت راسي صافي، عييت صافي، مبقاش عندي الجد صافي. انا انسحبت وداكشي صافي، خويت راسي ساروت صافي. نبقاو نضحكوا، ما وريت لكم والو. ودابا غادي نوريكم واحد الحاجة واعرة واعرة واعره. من البارح انا نتسنى. كتقولي واعرة واعرة، قولي واعرة خطيرة. اويلي، تنقدم السقاله ديالي. والسكة ديالي. واحد المنافس قوي ملي طالع الطريق، نقدم الاستقالة ديالي بكرامتي، باقي بالحق، باقي زعما بنادم، باقي بنادم داير عليا، وعلى الله نقدم استقالتي ما حدي بحال هكا. اويلي واش هادشي؟ قبيلة قالت لي ديري لي السيبوره، ما فهمت شي حاجه. شوفي، غتهضري دابا، سمعتي؟ عارفه دودو دودو دودو، شوفي فيا. تتفرج story ديالي، تنضحك تنضحك. المهم اللي كنت غادي نقول لكم، البارح واحد الحاجة اللي واعرة بزاف. شوفوا، التغيير دائما خصو يكون في الحياة ديالنا، التغيير بزاف تيفرح والتغيير الاحسن. بياضي واخيرا، انا شحال وانا تنخدم بها، واحد 4 سنين ونص، وهما راه قبل عندهم واحد la gamme، واليوم ماشي اليوم، هاد الشهر هذا وقيله اني راه تسالت لي la gamme ديالي باش صيفطوا لي la gamme جديده. بدلوا la gamme، la gamme اللي اصلا هي كانت واعرة واعرة واعره، وزادوا فيها دابا بزاف ديال الحاجات. شوفوا الشعر كيفاش تيولي، شوفوا الزغبه كيفاش يولي، شوفوا لتحت ديال الشعر، الاطراف ما كاينين دوك لا les pointes، لا الزغبه مقسومة على جوج، لا حتى شي حاجه. شوفوا الزغبه، شوفوا شوفوا شو الزغبه كيفاش تولي، لا قشرة لا والو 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 نهائيا. حتى اللي عندها داك القروعيه هنايا وداكشي كامل، كلشي يبدا ينبت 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 الشعر. واعر الشامبوان ديالهم، ها هو الشامبوان، فيه لا sulfate، لا بارابين، لا colorant، لا huile minérale. ودابا هذا ال anti-chute هذا، شوفوا هانتوما قرعه. شو القرعة كيفاش دايره؟ هانتوما تحلوها بحال هكا، تتنزلوا هذا في واحد العشوب تيضروك هنا في النيف ديالك، لا ينصح باش يستعملوه الاولاد الصغار، وزادوا فيه بزاف ديال الحاجات مؤخرا. عرفتوا شنو تيجيب لك هدايا؟ تيجيب لك العطسه. هذا دابا ما بغيتش ندير الشعر ديالي، الشعر ديالي دابا انا نقي. تديري بحال هكا هكا، دوزي الشعر ديالك، ديري غير شوية وتديري ماساج وتتشوفي الشعر ديالك. تدوز واحد 3 سيمانات، 4 سيمانات، تتحسي بحال هكا بحال الشوك. ها شوفوا، شفتوا؟ عقلتوا على الشعر ديالي في الاول كيفاش كان؟ عقلتوا على القروعيه كيفاش كانت ليا هنايا؟ ديك البلاصة خاويه. هذا ال sérum anti-chute ديروا منه شوية شويه، ماسيو الشعر ديالكم، ما ديروش كاع شعركم من التحت، ماسيو الشعر ديالكم من هنايا وطلوا على الشعر ديالكم كيفاش غادي ينبت صحي واعر. ها نتوما شوفوا، هذا masque kératine. masque kératine باقي ما بدلو، لحقاش باغيين يزيدوا فيه بزاف ديال الحاجات. باقي دابا ما بدلوش، بدلو الشامبوان كملوه، بدلو هذاك ال anti-chute زادوا فيه شي حاجات صافي وكملوا له l'emballage ديالو وكلشي، بدلو هذاك ال capillaire، بدلو له حتى الريحة ديالو. الريحة ديالو ولات واعرة بزاف، عشرات المرات ولا 20 مرة ولا اكثر من الاخر اللي كان قبل في الاول. شوفوا الاول ال qualité ديالو كيفاش كانت، ودابا هذا شوفوا ال qualité ديالو كيفاش كانت. وهذا باقي فيه واحد الخدمه، لحقاش هذا masque kératine تيكون concentré كثر وتيكون فيه بزاف ديال الحوايج ولا تيعالج هاد الاطراف تيكونوا ديال الشعر مزيان. هذا تديريه قبل من الدوش. هذا المهم نتوما راه عارفينه بزاف، انا دابا غير وريت لكم على la gamme. دابا la gamme فيها الشامبوان كيف ما كانت قبل، فيها هذا ال anti-chute، ها هو في هذا ال anti-chute، وفيها هاد ال capillaire، فيها ربعه ديال الحاجات. la gamme فيها ربعه ديال الحاجات، حاجة تكمل حاجه، بحال ال traitement ديري شعرك وتشوفي الشعر ديالك كيفاش غادي يولي. نسيت. المهم شوفوا هادشي كامل غادي نصوروا لكم، زيدوا بزاف ديال الحوايج زوينين. شامبوان ما فيهش لا رغوه لا حتى شي حاجه، تديري الشعر ديالك، ديري غير شوية الشعر ديالك، تديري بحال هكا تينقي مزيان مزيان وما تينشفش لك الزغبه ديالك ويخليها لك تقرد ما نهائيا، ماشي بحال الرغوه. ديري منه غير شويه. نتوما شوفوا الشامبوان كي ولا داير، شوف يصلح للبنات اللي دايرين صباغه، البنات اللي دايرين كيراتين، يصلح البنات اللي دايرين بروتين، واعر بزاف بزاف. هنايا شوف شوف، واحد anti-chute، واحد capillaire. هانتي شوف هذا، اقسم لكم بالله شميتهم البارح، اقسم لكم بالله. هذا capillaire اصلا تيدوز لك هذا واحد 4 شهور، 5 شهور، لحقاش ديري منه نقطه. الا قلت لكم الريحة ديال هذا، اقسم بالله بحال شي ريحه دايرة شي 3000 درهم، وحق الله العظيم. شوفوا ها نتوما، ياك هاد النقطة هذه غير نقطة واحدة تديري بحال هكا. هذا تديري قبل ما ديري ال plaque، قبل ما ديري السوشوار، حتى تخرجي من الحمام، تتنشفي شعرك، تنشف لك تقريبا واحد 50%، 60%، عاد تديري الشعر ديالك. عرفتوا على ريحه تتبقى؟ عرفتوا على ريحه؟ اقسم بالله جميع الاذواق، جميع الاذواق باينة دايرة شي حاجة واعرة لشعرك. جميع الاذواق، حتى واحد فيكم غادي يختلف على هاد الريحه، الريحة ديال هاد ال sérum capillaire. واي وحده نتحد انا ويا اي وحده المتتبعات ديالي تاخذ هادي تقول لي خايبة ريحته. هذا ال capillaire الاخرين تيعطي واحد la brillance للشعر، تيحمي من الحرارة ديال السشوار وتيخلي واحد الريحه واعرة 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 بزاف بزاف. دابا هذا هو اللي عليه العمد، هذا هو كلشي. story الجاي هذا ما يمكنش دابا. من سنن الرزق اتقان العمل، ان الله يحب اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه، فاذا اتقنته رزقك من حيث لا تحتسب. من حيث لا يحتسب معناها مع كل هذه الحسابات الرزق ياتي من مكان غير اللي حسبه. مهما حسب هنا، صح كان عنده طموح وكان عنده احلام، بس مهما حسبها ستيف جوبز مستحيل كان يحسب انه تصل الى اكبر شركة في العالم.